كمان مرة بحكي، بدي كل الصف يسمع. عيدوا وراه. احكي احكي بسرعة. اكتب ار يلا. تطلعش علي. اكتب ار هيك على السطر، على السطر، اكتب على السطر بسرعة. اكتب ار بسرعة. أنا ايش اسمها؟ ايش اسمها؟ بعرف سيرين. ايش اسم الحرف؟ شو كتبت؟ شو كتبت؟ شو هذا؟ شو اللي كتبته انت؟ احكي ار. علي صوتك. ار. بسرعة. احكي ار. كمان مرة.